ها انتم كيف كتلاحظوا هادو هما الشكيرات، هما هادو الاصدقاء. خوت اول غسيله للدبابه، اللهم بارك. كيف كتلاحظوا يا سلام، غتضربوا له شي غسله، راه كان مكرفس فتبارك الله، راه حرقت بيه، يعني السلسلة ديالو تغبرات، كلشي تغبر تبارك الله، هنايا الدنيا كلها تغبرات لداخل. غينضى ان شاء الله ونرجعوا نشوفوا النتيجة كي دايره. راه غسلناها الحمد لله، غنوريكم النتيجة ديالها كيفاش دايره. راه كيف لاحظتوا كانت مغبره، اخر خرجه تكرفست عليها ديال بصح. جيت عند واحد الصديق راه كيركب ليا دابا واحد اللعيبات. ميدي بايكر. ياك ميدي بايكر. ها هو الاصدقاء كيف كتلاحظوا، اللهم بارك. ها انتم ال GS كي دايره، اللهم بارك. وها هي التينيري ديالي، ها هي الغسله ديالها كيفاش دايرة تبارك الله ما شاء الله. شوفوا لي المنظر الجميل، اللهم بارك. وهاد الشكارات هادو عيط لي الصديق قال لي ها كاينين شكير ديولك هنايا، وغادي ناخذ من عنده ان شاء الله باذن الله حتى الليغات، يعني عنده جميع انواع les accessoires ديال الموتور كيف ما كان، GS اللي بغيتي، وتا بالخصوص حتى الكاسكات. انا كان عليا في النوبة الاولى نجي عند هذا الصديق هو لا يهنيني. راه هنا راه تبارك الله، شوفوا عندك جاكيطات كيف كتلاحظوا، les casques كاملين، السيكان كيف كتلاحظوا، الصباط لا بغيتي شي صباط تماريه مع الموتور ديالك، عنده قفوله، عنده هادو الصبيبطات هادو، خصني شي واحد بحال هذا صراحة. وعنده حتى ديال السلسلة غادي ناخذو ضروري حتى هوايا. وعنده حتى الشكير. هاد الشكير هادو شحال كيديروا هادو؟ هذوك 1400 درهم. 1400 درهم ياك. كاينين الاخرين الكبار ديالهم. الكبار ديالهم شحال دايرين تقريبا؟ هما هادو. هادوك 1950. 1950 درهم. هذيك هي ال version الاخر. المهم راه عنده ال matériel، خاصنا غير نوجدوا راسنا لحقاش حطينا الميزانية كاملة. ال pièces غالي اخويا. عندك حتى ال vidange؟ كلشي. واه حتى ال vidange الاصدقاء عنده هنايا. تقريبا شحال كتهز ليا هذيك التينيري؟ شحال تهز تقريبا؟ 6 ايطرو تقريبا. 3 ايطرو. شحال كيدير الثمن ديالو باش نعرف انا؟ كاين ديال 130، كاين فيهم حسب les références، كاين 540. نعم، هذا تقريبا شحال كيدير؟ تقريبا 130 درهم. 130 درهم. ها انتم الاصدقاء، المهم راه كلشي كاين ان شاء الله باذن الله. دابا عرفنا المحل وغادي نبداو نتقداو مرة مرة نخطفوا بياسه، لحقاش هادشي الا بغيتي تجمعو كامل راه خاصك تكون محامي ولا شي حاجة، ياك؟ كيف ما غتكونش ولد الشعب، راه خاصك تكون محامي. الا بغيتي تكون ولد الشعب خاصك مرة مرة تاخذ شوية، وهادشي اللي كاين. وتا هاد الفاليزات تا هما كاينين، شحال دايرين هادو تقريبا؟ ديال 1500، كاين 1900، ياك. كاين 800 درهم، كل حاجة وثمن. حتى هاد الفاليزات هادو زوينين الاصدقاء، ولكن انا ناخذ الشكير حسن. هادو غيضربوا، فهمتوا؟ هادو غا منك للمدينة للدار صافي، جمع فيه ال matériel ديالك. اما الكاسكات راه هادو هما اللي مزيانين اللي قلتوا لي الاصدقاء، هادو هما اللي ناضين. ان شاء الله باذن الله ناخذ شي واحد مغطي. ها انتم كيف كتلاحظوا هادو هما الشكيرات، هما هادو الاصدقاء. كيكونوا كيطاكيو على الموتور الى طاح، وهادو راه تقدر دير فيهم السوارات، تقدر دير فيهم اي حاجة، تقدر دير فيهم حتى القصيص ديالك. اهم حاجة imperméable. ها اهم حاجة imperméable. ياك ما كيدخلوش الماء، اللهم بارك، يعني الغيس كلشي. lavage وغسل و testé مزيان. نعم، هذا راه الخوت راه imperméable، يعني الماء وكلشي. هذه يلاه في راسي هذه. المهم ناضين وكيكالو حتى على الموتور، كيكالي واه. ضرب لها مسيحه. صافي نسى. وانتم كيف كتلاحظوا، اللهم بارك، الله يعطيك الصحة اخويا، تحياتي، الله يكبر بيك.